هاي لابوبو بيش هاي؟ 500 دولار. Wow، احترقنا احترقنا. هسه دخلنا لل park. طبعا الامريكان كلهم هنا قاموا شافوا بيها فلوس، قاموا الكل يسوي حنة. تعلموا على الحنة وباعوا شلون كتل عليها. هاي لابوبو بيش هاي؟ 500 دولار. والله مخابي الله، ولا اكو ناس يشتروها ب 500 دولار مخابيه. العالم كلها تنتظر ال balloons يطلع. والمفروض يطيرون بعد balloons، بس بعد ما ادري. اوه هذا حيطلع هسه. She wrote you a letter so you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it says. هذا اكبر واحد هنا طبعا. Heart is a front page. It won't act its own age. It aches as it bends, folds at the edges. طبعا هذا كل واحد من ذولا يجيب البالون مالته ويطيره هنا، وهاي حيسوون مسابقة هسه. ما اعرف شنو المسابقة صراحة، يعني اساس سباق، شلون سباق ما اعرف، بس يعني ايوه المنظر حلو. احنا انا صراحة اول مرة اشوفه، كلش حلو. So far لحد هسه طلعوا طيروا تقريبا 45 بالون، وطبعا كلها يعني اكو بالونات تروح هيك هالجهه، اكو بالونات تروح هالجهه حسب الجهة مالتها. That far is good? Oh, you're fine. I feel like it's easy. All right, sign up. Get your name on there, and we're gonna draw tomorrow at 2. To get what? This girl. Oh, no way. Yeah. I could get the girl. ان شاء الله نربح ونشوي لكم. Thank you, sir. Yep. You have a good night. هسه حنروح ناكل لانه متنا جوع طبعا. ندور مكان ناكل بيه، كلها مفوله وما نعرف وين ناكل. والله هذا يرف. شوفوا الازبري، هذا ازبري مال Mexican. والله هذا الازبري يأذي. ناكل steak and cheese. هي بالصورة تشهي، بس شلون تجي ما نعرف. What you drinking? What's your vibe? What you drinking? What you drinking? كلها صمون، والله كلها صمون. 5 out of 10. كلش عادية، فارغة، الصمون اصلا ما بيها لحم. What you drinking? What you drinking? كويتي. رهيب رهيب، ارقوها هسه، يعني كلش حلوة هاي. طبعا النهاية وهسه حينزلوهم كلهن، بس كلش حلوة دا يسووها. طبعا ذولا كلها من انحاء مشيغان، مو بس من هنا. فكل منطقة دا يقولون اسمهم، يعني هم من هالمنطقة يسوون بالنار على اساس، يعني على اساس احنا من هالمنطقة. احترقنا احترقنا. اعتقد هاي النهاية. ان شاء الله اذا عجبكم الفيديو سووا like و subscribe، وان شاء الله نلتقيكم بالمرة الجاية. خلص الفيديو، ان شاء الله عجبكم. وصراحة هاي اول مرة الي اشوف هالبالونات، كلش حلوة. طبعا كل سنة اريد اجي واحسها مو هيك، يعني مو قوية وما حلوة، بس والله كلش حلوة طلعت. ان شاء الله عجبكم الفيديو، وان شاء الله نرجع لكم فيديو جاي. احاول انزل فيديوهات اكثر هالايام على مود استمر، يعني احاول استمر بالفيديوهات حتى لو مرة واحدة بالاسبوع. ان شاء الله عجبكم الفيديو، ولا تنسون تسوون like و subscribe.